صافي حنا ملينا، صافي ملينا من هادشي ديال هذا، نبقاو كنشوفوا حنا واحد اخر كيتكريسا، ملينا حنا من هادشي. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. بنادم كيتكريسا، شوفوا شو قداش مسكين كيكريسي. حتى حنا خصنا شي حاجة، حتى حنا خصنا الرخصة ديالنا، حتى حنا خصنا شي فردي ولا شي اسلحة لا نبقاو نقدو حتى حنا راسنا. حتى حنا ملينا نبقاو حتى حنا نمشيو نديكلاريو ولا نمشيو نشوفوا شي حد اللي ياخذنا حقنا. حتى حنا خصنا شي حاجة، شي حاجة اللي ناخذوا بها راسنا وناخذوا بها حقنا. صافي حنا ملينا. شو كتشوف باك ولا امك ولا خوك ولا ما نعرف شكون، شي واحد بحال هذا الموقف هذا لا يرتل. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. حنا ملينا من هذا الشيء هذا، وملينا من هذا القوم هذا، وملينا نبقاو نعيشوا مع هذا الكريساج والرشيد الكرام الكحونه. لا حول ولا قوة. رشيد الناس هادو راه لا حول. قبض هذا اخويا قبض. واش حنايا نبقاو تنشوفوا هذا الشيء هذا؟ بزاف على هذا الشيء هذا بزاف، وكل واحد كيفاش، ها اللي هز شنوي، ها اللي هز كذا. حتى حنا بغينا الرخصة ديالنا، حتى حنا بغينا الفرد، حتى حنا بغينا شي اسلحة ولا شي قناص ولا ديروا شي مشروع جديد ولا ديروا شي دستور. المهم ما يبقاش هذا الشيء هذا. كتشوفوا شوفوا القداس مسكين كيبقى يكريسي، وشو هو كي تيدير، ما لقاش الجهد اللي كيضربو حتى هو، وما لقاش كيفاش حتى هو ياخذ حقه. حتى حنا خصنا هذا الشيء هذا ما يبقاش. ديروا لنا شي حل حتى حنايا نبقاو نديروا شي حاجة اللي نبقاو نقدوا بها راسنا. والسلام عليكم.